السلام عليكم الشبيبة، راك تشوف فوضى شغل منظمة. مورا شلف ديما معاكم، تحياتنا الخالصة. هذه crémaillère تاع ايبيزا، البولو والسكودا ومشتقاتها. هذه خدموها ما صدقتش، جابها مولاها باه نعاود نخدمها له من عين دفله. ماشي هذا هو الموضوع تاعي، الله يسهل، صدقت ما صدقتش. هذه صرا واحد ال problème كي جاو يركبوها، و remarquيت pas mal de gens، شحال من واحد راهو يخدم من الايبيزا راهو يصرى له هذا ال problème. ثان معلومة نقسمها مع خاوتي بالك تنفعكم. كي يجي تنوض مولاها ويجي خارج من الكراج، يمشي شوية تكوبي l'assisté، يطفي وينوض باه تعاود ترجع، يطفي وينوض وتعاود ترجع l'assisté. كاين اللي يشك بالبومبا، كاين اللي يشك من ال capteur، كاين من بعد يحب كذا يسيب كلشي normal وال problème مازال هو. خويا المشكلة راهي غير في ال fiche. كاين اللي كيجي يقلع ال fiche يكسر la circlips تاعها، ومن بعد des fois كاين اللي يدير لها لصقه وكاع، تبدا كي تدمن تتبالك بليك دخلت وهي ما دخلتش، غير تسكوسي شوية طيح من بلاصتها. نقي ال circuit تاعك مليح وركب، والسلام عليكم، وان شاء الله نكون نفعت.